جهود دؤوبة بذلت لاحتواء التخريب اللاحق بخطوط الغاز في المنطقة الوسطى. وزير النفط زار الموقع وثمن الاستجابة الاستثنائية للعمال الذين أنهوا عملية الإصلاح في أقل من 24 ساعة. وفي تصريح للصحفيين خلال جولة له على المنشآت النفطية التي تعرضت للاعتداءات الإرهابية، أكد المهندس علي غنم وزير النفط والثروة المعدنية إنجاز كل أعمال الإصلاح وإعادة التأهيل للأعطال الحاصلة في محطة غاز الريان، مبينا أن أعمال الصيانة لا تزال مستمرة في معملي غاز جنوب المنطقة الوسطى وإبلة، بينما انتهت الأعمال في مصفاة حمص. إجراءات سريعة وخطط بديلة نفذت للخطوط التي استهدفت بعمل إرهابي. معمل غاز المنطقة الوسطى ومعمل إبلة والريان ومصفاة حمص الذين استهدفوا عن طريق طائرات مسيرة لإلحاق أضرار كبيرة، إلا أن عمال هذا القطاع أبدوا شجاعة كبيرة لاحتواء العمل الإرهابي وتقليل نسبة الأضرار، فبدأ العمل مع استمرار الاستهداف، وقام العمال بإغلاق الخطوط مباشرة. وفي زيارة لوزير النفط والثروة المعدنية أثنى فيها على العمال الذين انتهوا من عملية الإصلاح لأغلب الخطوط في أقل من 24 ساعة. هذا الحديث اللي عم نكرره صرنا كثير انه شو عندنا خطة على المناورات والمرونة اللي بخليني انه انا ناوي دائما بكل حالة طارئة او اي استهداف، يعني دائما يكون عندي شيء احتياط. يعني وهذا الاجراء اللي سويتوه انتم هلا امبارح مع الضربة، بس طلعنا على الباي باس مباشرة، وبالتالي طلع الغاز من المعمل الى الشبكه. هذا حافظنا على المنشاه كلها، لانه توقعاتهم هن انه الضرب يكون والمنشاه تعمل بكامل استطاعتها والغاز موجود، كان الضرر رح يكون اكبر بكثير من هذا. فهي الخطوات اللي تكونوا فيها نجحت، والله يعطيكم العافيه، مشكوره جهودكم دون استثناء. بادرت كافة الكوادر الموجودة في المعمل بتحويل الغاز إلى الخط البديل أو خط الطوارئ. والملاحظ في هذا الاستهداف أنه بالرغم من اشتعال الحرائق عناصر التشغيل الموجودين في المعمل يقومون بالإجراءات والمناسبة للحد من انتشار الحريق، بالإضافة إلى أن عناصر الإطفاء يقومون بواجبهم بالرغم من معاودة الإرهابيين الاستهداف. مصفاة حمص التي لم تتوقف رغم الاستهداف أيضا تم إطفاء الحرائق وإصلاح الأضرار بوقت قياسي. عندنا خط طوارئ معد مسبق بنحول الغاز عليه وبنفصل الوحدة المتضررة بحيث ونفرغ الضغط منها بحيث تكون الأضرار أقل ما يمكن. نحن رغم الضرب وأثناء إطفاء الحريق ما توقفت العملية الإنتاجية نهائيا نتيجة سرعة الإجراءات المتخذة. الأضرار كانت خفيفة الحمد لله، يعني في حريق في شوية كابلات، بعض الجوانات، بعض الصمامات تم استبدالها بعد ساعات الضغط. اعتداءات ممنهجة ومستمرة على قطاع النفط والغاز، سياسة يعتمدها أعداء سوريا للتضييق أكثر على المواطن ورد المواطن ما لم يحصلوا عليه بأعمالهم الإرهابية لن يحصلوا عليه بالتضييق الاقتصادي. هنا في هذه النقطة كانت عملية الاستهداف التي قامت بها المجموعات الإرهابية المسلحة، ومع عملية الاستهداف كان عمال يقومون بعملية الإطفاء وتحديد الأضرار لعدم إيقاف الإنتاج، وفي أقل من 24 ساعة عادت أغلب الخطوط إلى العمل. كندا الخضر لقناة سما الفضائية من معمل جنوب المنطقة الوسطى.